Antidote administered. تذكر الأساطير المختلفة والتشكيلات الأرضية الغير عادية الأخرى بقارة ليموريا المغمورة التي امتدت على طول الطريق من الهند إلى أستراليا. مثل أطلانتس، اختفت هذه اليابسة القديمة في ظروف غامضة منذ عشرات الآلاف من السنين. قرب نهاية القرن التاسع عشر صاغ الجيولوجي الإنجليزي فيليبس كلاتر فكرة وجود قارة مغمورة تسمى ليموريا. على الرغم من أن هذا الاعتماد لم يكن جديدا، إلا أن الباحث قدم دليلا قد يوافق عليه المجتمع العلمي في ذلك الوقت. في مقال بعنوان ثدييات مدغشقر، أشار سلاتر إلى أن حفير ليمور كانت وفيرة في مدغشقر والهند، ولم يكن هناك أي حفير في البر الرئيسي لإفريقيا والشرق الأوسط. بناء على هذه الملاحظة، اقترح أن الهند ومدغشقر كانت في وقت ما قارة أوسع، وأشار إليها باسم ليموريا. تبنى العلم في وقت لاحق فكرة الانجراف القاري، لذلك فإن احتمال وجود قارة مغمورة بالمياه سيكون أقل بالمعايير الجديدة، ومع ذلك فإن مفهوم الأرض القديمة المغمورة يظل قابلا للتطبيق، حيث توجد العديد من الألغاز الموجودة في المنطقة والتي تشير إلى هذا الاتجاه. المنطقة الشاذة الأولى التي تلمح إلى قارة أسطورية في ليموريا هي جسر آدم، المعروف أيضا باسم جسر راما، بعد بانيها الأسطوري. ما تبقى منها عبارة عن سلسلة غامضة من الرمال الممزوجة بالحصى تمتد على مساحة 18 ميلا من البر الرئيسي للهند إلى سريلانكا. تم اعتباره في البداية تكوينا طبيعيا، لكن صورة الأقمار الصناعية التي نشرتها وكالة ناسا كشفت أنه في الواقع قد يكون جسرا منهارا تحت سطح المحيط. تقول الأسطورة أن راما شيد جسرا ضخما من شأنه أن ينقل جيشه من فانارا أو الرجال القرود عبر الكتلة المائية التي تفصل مملكته عن جزيرة لانكا، حيث كانت زوجته سيتا محتجزة. قد تكون مجرد حكاية، ولكن من المرجح أن تحتوي على بعض الحقيقة، مع الأخذ في الاعتبار أن البقايا الغامضة تشبه جسرا مغمورا. شعب التاميل هو مجموعة عرقية تؤمن بقوة وجود ليموريا، على الرغم من أن لديهم مصطلحا خاصا بهم وهو كوماري كاندام. يبلغ عدد سكان التاميل أكثر من 76 مليون شخص في الوقت الحاضر، ينتشرون في جميع أنحاء سريلانكا والهند وميريشيوش وسنغافورة وماليزيا، وتعتبر لغتهم من بين أقدم اللهجات المكتوبة في العالم. وفقا لقصة نشأتهم، فإنهم من نسل ملوك بانديان القدامى الذين حكموا جزءا من الأرض التي ابتلعها المحيط في العصور القديمة. يزعم شعب التاميل أن مملكة أجدادهم انتشرت في جميع أنحاء القارة الهندية، وأن حضارتهم هي الأقدم في العالم. عندما غمرت مياه كوماري كاندام، تفرق سكانها في جميع الاتجاهات، وساهمت في تأسيس العديد من الحضارات التي تلت ذلك. لهذا السبب يعتقد أن هذه القارة المنسية منذ زمن طويل والمغمورة بالمياه كانت مهد الحضارة الإنسانية. وفقا لعلماء الجيولوجيا، تم تقسيم القارة الليمورية في مكان ما قرب نهاية حقبة الظهر الوسيط بسبب ارتفاع منسوب المياه.
كشف المعهد الوطني الهندي للعلوم المحيطات في دراسة أن مستوى سطح البحر كان أقل بمقدار 100 متر منذ حوالي 14500 عام، وأنه ارتفع تدريجيا بسبب احتباس الحراري حتى غطت الفيضانات الدورية جزءا كبيرا من اليابسة، وهذا بدوره أدى إلى اختفاء العديد من الحضارات الساحلية، في حالتنا كوماري كاندام أو ليموريا. أوضح البروفيسور كاستن من جامعة بيرغن في النرويج: لا طالما كانت مناطق خط الاستواء الأكثر عرضة للكوارث الطبيعية مثل الزلازل وثورات البراكين، لعبت هذه العمليات التكتونية دورا مهما في اختفاء القارة القديمة المعروفة باسم ليموريا للعلماء الغربيين. كانت سريلانكا إلى جانب الهند وإندونيسيا وماليزيا جزءا من هذه القارة. العديد من الجزر في المحيط الهادئ والمحيط الهندي هي من مخلفات هذه القارة التي غطت في العصور القديمة المنطقة بأكملها من المحيط اليوم. إن أوصاف الكارثة في الأدبيات المبكرة عندما غمرت الأرض فجأة تحت الماء منطقية، لكن يجب إثبات أنها حقائق علمية يمكن القيام بذلك بمساعدة تحليل قاع البحر الذي يمكن إجراؤه. تجد النظريات الحديثة أدلة داعمة في كل من الأدب القديم وتاريخ اللغة. مع وجود الكثير من التكنولوجيا في متناول اليد، قد يبدو اكتشاف أنقاض هذه القارة الأسطورية مهمة معقولة، لكن قاع المحيط مكان غير مذياف به انتقالات متكررة ناتجة من النشاط البركاني والزلازل والتعرية. قد لا نكتشف أبدا أنقاض ليموريا القديمة، لكن الأساطير حولها تستمر في تصفح الكوكب في عصر المعلومات الجديد هذا. ومن يدري، ربما في يوم من الأيام سيكون لدى كل فرد إمكانية أن يصبح عالم آثار هاو، وفي النهاية يسلط الضوء على الجوانب الحاسمة لأسلافنا المنسيين منذ زمن طويل.